تسوية العقود اللي طالبنا عليها 1000 مرة وشحال من مرة وكتبنا عليها ورسمنا، لحد الآن يقول لك مازال تسوية عقود، يقول لك مازال. فاتت في 2010 المتر وزيوها في 2010 لحد الآن. اي روح هذا ما يهضر جماعة، هضروا على ارواحكم، هضروا. اروح عبر، اروح هذا امك شحال. حطوا على اصحابنا، حاولوا خصنا كاع صوالح اخويا، حنا رانا هنايا اللي شغل استعمار مازال كاع، فرنسا مازال، فرنسا من هاد القل حنا مازال كاع لم تعرف والو. يجيبونا هذين يعني دكتور علي الديد. خلوه. ما عندنا دار شباب، شاب كان ساكن خدم لحبوبك، عندك l'avenir والو، صغار طالعين ولا عليك ما عندهم والو. هنا يجوا نهار ال vote بيم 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 بيم، غادي نديروكم ونديروكم والو. فبريكين حدنا l'avenir رايحة. واحد لا تزوج هنا غرق، لا تزوج هنايا غرق. انا بعدا راني بولادي ما عندي لا سكنه تاعي، ما عندي لا سكنه لا حبوبه ولا والو، معي كاري. ها هو هذا ثاني لا مساكن مغطى. حنا نطلبوا من هذا الشعب من السلطات المحلية تشوف هذا نطلبوا من الولاية يزورنا في اقرب وقت. انا ما يزورش كاع اصلا، ما يسمعش في بالي كاع، ما كانش في بالي هذا الدواء، في بالي ما حاطينهاش كاع، ما كانش نمشي كاع كي هو كي غاشي كي موالي. طلعت في ما يستعرف بك لا والي بلديه يقول لك انا خاطي، يقول لك انا رجل والي، ما يستقبلك ما والو. نتمنوا حنا يفكروا سبحان الله ويقول ربي شوية يفكروا، اش كل شيء كل شيء الدنيا كاع يعني واحد ما سمحنا بعد. انا واحد حقي ما سمحش فيها، ما مرضين حاجة، الدنيا اللي مخدوم وكاين كاين فما كانش بلا نقولوا ما كانش. نعيشوا معها كما والله ما على بالي دولة عندها. لا انا اذا هذا نسمع لها عاوش عيط لك انا نبقى بوقت وتعود زيد سقسي وقول شي حاجة واحدة اخرى مانيش عارف. اي الله يستر عليك. والله لا رحمه الحمد لله. وصوروا سكاني. الله الله بحرك. شو دور اروح اروح حبيبي اروح. اروح تنزل حبيبي. كان غير تقول مريض لا راك تشوف فيه، تقول مريض. صور صور. حاجة فوق. احمر غير صغير. كلشي تلعب صغير. انا منكوبين ولا دركا تهضروا منكوبين جاتكم كاميرا. نهضروا ها حضير. لا انا منكوبين. شو دخل؟ راك في الحبس، انت راك في الحبس. خليها شوية. كاين ضوء ولا ظلمه؟ لا مليحة. ها؟ يهدر اي يهدر. لا هدر معاه هو. انا ذاك فوتك انا من على نص ساعة راك في اليوتيوب. هذا في السياسة في اليوتيوب. هذا في السياسة راك في اليوتيوب. انا من كوبين قول له. هدر هدر هدر. انا من كوبين ولد عم. هدر. والله انا من كوبين. هاك هدر خويا هدر. سكن انا. سلم خرج لهم واحد.